تبت يدك وشلون تجرى ايديك يا ناكر المعروف انكرت اباك والله لو يرفع يده يدعي عليك من رحمته يدعي لك ان الله يهداك هذا ابوك اللي به الله حميك من بعد ربي هو من الدنيا حماك هذا ابوك اللي ليحتجته يجيك في مهنتك في كربتك يبقى معاك انت تعصاه وترفضه لكن يبيك تجرح لكنه تحمل من غلاك هذا طريق الجنة اللي تحتريك كانك تبي الجنة على وجهة تخطاك وكانك تبي ربي بشي يبتليك لا ما تبوك اعلن ترى ربي بلاك فقد الابو فقد النفس موت وشيك ما حس به يا كود من يحكي معاك ما حس به يا كود